السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ عساكم بخير. يابا هذني زوج طبقة جديدة، لأن الفحل طيرته أكلها البزون، والطيرة عندي مخلفة ذاك الفحل، وعندي ذاك المشجر الفرخ الصغير من اخترع من البزون، ما شاء الله خوش طار طيرة، ظل يعلي بالسما وينزل، يعلي بالسما وينزل، وبعده ما مساوي صراحة، بعده ما مساوي، بس من يطير يصعد بالسما يعلق. صراحة سويت قلت حتى لا يطير يصعد بالسما عالي، ثقلته، شلت اول ريشتين، يعني شلت الاولى والثانية، قلت حتى لا يطير، بين ما يذب الاولى يذب الثانية يقوم طايره. okay، وهذا ذاب الاولى، وهذا اللي بالنص هذا بعده ما مساوي، عندني ثلاثة. فعلى مود هاي ذاك ثقلته، لان ذاك خفيف ما شاء الله، جنحه طويل، طالع على ابوه اللي هو هذا ابوه، جنحه طويل، هذا ابوه وهاي امه. زين شباب، وذني مطوردات ورابيات، لان كان بيضات قبل فترة من حاولت كسرت بيضة فمطوردات. الزواج المطوردات هذا وهذا تقريبا يريدون طوردين، ذيك الطيرة والفحل، ذاك ذيك الطيرة وهذا الفحل هم يريدون طوردين، ان شاء الله راح يبيضن هنا جديد. بس اريد ازوج هذا الفحل، ازوجه على هاي الطيرة، خل اشوفكم اياها من قريب، كلش حلوة والفحل هم حلو، بس طيرته كلش حلوة، راحت حرامات، كسرة العفو، يلا عادي نسحب. الطيرة مالته كانت كلش حلوة، بيها رعشة ورقبتها مكسورة، اليور رعشتها كلش قوية، ذيلها اسود ازرق العفو، فشي حلو كان، بس سبحان الله ما ادري يعني نفستين، دائما اشوفه واقول حلوة ما شاء الله، حلوة حلوة، بالاخير اضربها البزون. بغت يومين على التيل، ظهر يوم وقعت ماتت، ما ادري البزون وقعت، راحت على واحد كماشة ما ادري. خل اشوفكم هذا من قريب. شوفوا شباب هذا الفحل كلش حلو، هذا يعني جلد فرخ مالتي هذا. وهاي الطيرة شوفوا، هاي الطيرة همينة من المخاليف مالاتي. ليش كاميرا ما وضحت؟ خليني ارجعها، شو ما هذا توضح الكاميرا ليش؟ اكو مشكلة شباب. هاي الطيرة شوفوها كلش حلوة، مديلها ازرق وعيونها صفر وبيها رعشة شي بسيط، اريد ازوجها على ذاك الفحل وانها من طيور. ما اشوف يبين عندكم لا شمس بعيني. شباب شوف هذا قصيت منه ريشتين قوي ما شاء الله، بس يريد يطير. قصيت منه ريشتين الاولى والثانية، قلت حتى من يذبهن اطيره ما عليه شي بعد. okay ليش هيك؟ لا بس يريد يطير الجوال ما شاء الله قوي. wow طار. هذا اخويا، شوفوا شباب مستعدات للمطير، بس شنو ما طيرهن، يعني اذا طيرتهن ما ادري يبين عندكم ولا لا، اذا طيرتهن يروحن بعدن صغار ما مسويات. شوفوا شباب ترى بس ما عليهن، ترى فوق بس شوفوا يروحن بعيد، لا بعدين ننزلهن. هذا واحد نزل، هاي شفته قلته قام ينزل ما شاء الله، هذا الثاني فما يروحن بعيد ما عليهن شيء، بس ما اطيرهن لان بعدهن ما مساويات. صحيح انه يصعدن ونزلن. اكو ولد راسلني يقول لي ابو علي يعني عندي فرخة عنبر وعنده ارافل، حاطها الارافل، يقول اطيرها طير وهي طير من كيفها، يعني ما يطيرها، يقول طيروا الارافل مثل ما طير الارافل، شو وقت تستعدل ويصير مطيرها عدل مثل حالها حال العنابر. قلت له لازم تعزلها لانه ما يصير تطيرها الارافل، يعني اذا تبقى الارافل راح تصير مثلنا، يعني تعلم من عندهن تصير نفس مطيارهم، وبعدين هي ما مساوية على حد شيء صغيرة، قلت لا طيرها ترى توقع، اذا ما تذب الريشة الثانية وتوصل للثالثه تكشها، ما طول طارت ونزلت ما عليه شيء تطير بعدين. فالفرخات اذا طارن ونزلن مرة واحدة ومرتين بعد ما عليه شيء، خليهم ينتظرون للثانيه للثالثه يلا يطيرون بيهن. زين هسه هذا ثقلته مثل ما شفتوا. ذني الكتاكيت او فروجات شو يسموهن، ذني مالت عرب، دجاج عرب. هذا شنو؟ هذا مريض لو شنو؟ ما اعتقد مريض. لأن هناك اثنين بالبرج حاصرين عمود الزوجين، كان بالخانة طلعتهن عندي ياكلن ويشربون ويحصلن مرة ثانية. يعني ذاك الفحل اللي فوق ما هي طيرة، ذاك فحل طيرته راحت كل البزون. هذا أنا عبالي صراحة عبالي مريض، بس طلع ما بي شي. يعني بقيت زوجين، إذا زوجين خوش ترى هي مصر.